السلام عليكم ورحمة الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. ما شاء الله. बस भाई आ जा। عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما ويخافون يوما كان شره مستطيرا. سبحان الله. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله
يشرب بها عباد الله. بارك الله في صوتك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا سيدي الغزالي بارك الله ما شاء الله. عينا يشرب بها नारे तकबीर, अज़मत कुरान, शान कुरान। يفجرونها تفجيرا يفجرونها بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله. नारे तकबीर, अज़मत कुरान, शान कुरान। माशाअल्लाह। भाई पीछे ये काम गलत। हसन भाई वापस आपकी जगह पे। भाई मुझे नहीं पता यार, इधर ही बैठ जा यार। यार नहीं, मैंने आगे जाना है। हसन भाई मुझे नहीं पता। अब्दुल्ला भाई अब इससे देख लो। मैं मोबाइल ले लिया। मैं हसन भाई पीछे है। उधर बैठ जा। भाई पे يوفون بالنذر ويخافون يوما ويخافون يوما كان شره مستطيرا
يطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه नारे तकबीर शान कुरान इंशाअल्लाह मैं बैठेंगे إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا سبحان الله. नारे तकबीर शान कुरान إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا أحسنت وأجملت يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل
بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. سبحان الله سبحان الله. أحسنت وأجملت يا شيخ. سبحان الله. क्या बात है, क्या बात ما شاء الله. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. नाराए तकबीर, शाने कुरान. ما شاء الله. بارك الله في صوتك. أحسنت وأجملت. جميل. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة فلاقتحم العقبة وما أدريك ما العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه
يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. سبحان الله. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أحسنت أحسنت. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. سبحان الله. ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير
أحسنت يا شيخ، بارك الله فيك. بارك الله فيك. جميل، أحسنت. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب. أحسنتم على الله. بارك الله فيك. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صدق الله العظيم. الله أكبر. ما شاء الله جي.